اوزع اذا انا ما محجبة. المفروض الواحد هو صغير عمره 4 سنوات يتحجب على مود نتعلم منه الصغر. ما علمك اياه؟ امي وابوي. وين بابا هنا؟ جوا. خادمكم سجل اسمي ويا ليل وابوه وين؟ خادمكم سجل اسمي ويا ابوي هسه وجه. خوات خوات؟ لا. لا، اصدقاء. جيتك بدمعات عيني يا هم من اول ما فتحوا احنا خدمنا. جيت اصيح يا ابو فاضل ويا لي صيحون. اكل. شو تسوي؟ ها؟ خادمكم مرات هسه اليوم احنا وزعنا محلبي كاستر، قمت اجيب بالصينية كاستر واحطه على الميز ووزع.